استشهدوا 6 شباب بعمر الوردة من الأكراد بالقصف من جماعة الذيول. من جماعة الذيول استشهد الكردي والشيعي والسني والمسيحي والعراقي، كل هؤلاء استشهدوا إلا الأمريكي لم يحصل له حتى خدشا، بحجة الهجمات على القواعد الأمريكية اللي جاي يروح بها هي فقط العراقيين. أنتم فشلتم بالوطن، فشلتم بالعقيدة التي تسمون نفسكم أصحاب عقيدة، فشلتم بالقضية الشرف لأنه أنتم بلا شرف، فشلتم بالولاء، فشلتم بالإنسانية، بالاحترام، بكل شيء فشلتم. ومن دفع الثمن؟ العراقي. تبا لكم، أنتم إلى مزابل التاريخ، ونتمنى أن تذهب أرواحكم فداء لإيران حرفيا وليس مجرد كلام. أنا أتمنى هذا من كل قلبي. الله يرحم شهداء العراق، أكرادا كنت، مسيحا، شيعة أم سنة، أي واحد أنا ما ذكرت اسمه، الله يرحمكم. تحياتنا لكم.